السلام عليكم مشاهدين، نتمنى تكونوا مزيان ورمضان مبارك سعيد. اليوم غادي نديرو ان ديسير اللي سميتو طاختو فريز بصابلي بغوطون. هاد صابلي بغوطون غادي يكون بطريقه جد سهله، غادي نوريكم كيفاش. غادي نبداو هو الاول حيت يبغي تروبوزا ساعتين في الثلاجه، ومن بعد كنقادو لا غارنيتور ديالنا اللي هي لا كريم والفريز ديالنا اللي غادي نقطعوه وغادي نزينو به لا طاغط. بالنسبه للمقادير ديالنا غادي نحتاجو 140 غرام تاع السكر، 200 غرام تاع لافارين، 150 غرام تاع الزبده، 4 غرام تاع الملحه، خميره وحده قياس فيها 7 غرام، و60 غرام تاع صفر البيض قياس 5 البيضات. هادو المقادير نتاع لاباط. بالنسبه للكريم غادي نحتاجو لا كريم تاع لا باتيسري اللي غادي نمونطيوها مع سكر فاني، وغادي نحتاجو الفريز. هادو هما الكارنيتور غادي تقدروا ديروا اي فخوي بغيتو على حساب الفخوي دو سيزون. دونك نتوكلوا على بركه الله. دونك بالنسبه لاباط تقدروا تخلطوها بيديكم ولا تستعملوا الباتور. انا غادي نستعمل الباتور. دونك غادي نلوحو كاع لي زانغريديون ديالنا هنايا. نحطوا لا فارين، نديرو الزبده، نديرو السكر، الملحه والخميره ديالنا، ونديرو جون دوف. غادي نزيد حاجه واحده اخرى، هو غادي ندير زيت نتاع لورونج باش نبارفيميو. تقدروا ديروا زيت نتاع الليمون حتى هو يدوز. انا اختاريت ندير لورونج كومسا باش الصابلي ديالنا نعطيوه لوغو كتر. دونك بعد ما درنا كاع المكونات ديالنا هنا غادي نخلطو كلشي باش نقادو لاباط ديالنا. دونك نبداو على بركه الله. دونك كي كتشوفوا لاباط تجمعات كتولي بحال على هاد الشكل هادي. دونك ضروري كيف قلت لكم خاص لاباط ترتاح او موان ساعتين حتى ساعتين ونص في الثلاجه باش عاد نخدموها. داكشي علاش بينا هي الاولى. اون فوا كنقادو لاباط على هذا الشكل هذا كنديروها في بابي فيلم باش ندخلوها الثلاجه ترتاح. فوالا بحال هكا. دونك بالنسبه لا كريم ديالنا اللي غادي نمونطيو لا كريم شونتيي، من الاحسن تكون لا كريم تكون ديجا بارده. ديروا القياس على حسب القياس شحال من طاقه عندكم. دونك هنايا غادي نديروا القياس نتاع مثلا 150 غرام ولا حتى 200 غرام. غادي نديروا سكر فاني باش غادي نسمو لا كريم ديالنا. تقدروا كيف قلت لكم ديروا الكوست الفاني يكون احسن، مي تا سكر فاني كينسم ولا ديروا سكر كلاص. وكندير 21 غرام تاع سكر كلاص. ومن بعد نمونطيو لا كريم ديالنا. دونك لا كريم ديالنا وجدات. اون فوا كتشوفوا هاد لو بيك هذا صافي دير راه لا كريم ديالنا طلعت مزيان. ما تخليوهاش عشان تطلع بزاف باش ما تطيح ليكمش. دونك دابا كنجيبو لا كريم ديالنا اللي طلعت
وكنديروها في بوش ونديروها في الثلاجة تبرد. دونك في هذا الوقت قدينا لاباط وقدينا لا كريم شونتي ديالنا. دونك يبقى لنا الفريز. كنخليو لاباط كيف قلت لكم كتروبوزا وكنقادو هادشي باش اون فوا كتسالي لاباط تنطيبوها تيكونوا عندنا الباقي نتاع المكونات واجدين. الفريز تنقسموهم بهذه الطريقه هذه وتنحاولوا نقسموهم بهذا الشكل هذا بحال هكا ونحتفظوا بهم في اناء. دونك بعد ما بروبوزات لاباط ديالنا الطريقه هذه كنوجدوا البابي كويسون وكنحطوها هنايا ونحطو عليها ثاني بابي كويسون كداخر باش غادي نطلقوها بالمدلك. سينو كنحتاجو ليمول الشكل اللي بغيتو، يا اما بغيتو ديرو طاطا كبيره يا اما بغيتو ديروه صغيره. انا غادي ندير لي فاريتي كلهم. عندي مول كاري، عندي داير، وديك الساعه نشوفوا الطريقه اللي بغينا نقدموا بها لاطاط. دونك كنطلقوا لاطاط ديالنا بحال هكا. من بعد كنجيبو السيركل وكنقطعو لاباط ديالنا على حسب الامكانيات اللي عندكم، سواء سيركل صغير او سيركل كبير، داير ولا كاري، تيبقى لكم لو شوا. انا درت بزاف نتاع لي سيركل باش كل مره ندير على حسب مثلا القياس نتاع الواحد. هو كبير نديرو بالنسبه لجوج الناس، ولا صغير نديرو كل واحد بوحدو. بعد ما نقطعو لاباط ديالنا ندخلو الصابلي ديالنا الفران على درجة 165 درجة حتى يتحمر على حسب كل فران، كل واحد والفران ديالو. تشوفوا تدخلوا الفران يكون الفران سخون في 165 وانت تشوفوا بدا يتحمر بحال هكا. غادي وكيتحمر تتولي كولوراسيون زوينه، ومن بعد تحيدوها من الفران. دونك كي كتشوفوا لاباط هي تحمرات، لي صابلي بوطون ديالنا واجد. غنخليوه تروبوزا على ما تبرد واحد اونفيرون واحد 15 مينوت هكاك تبرد لاباط، ومن بعد ندوزو للمرحله نتاع الدريساج. دونك من بعد لاباط ديالنا طابت كي كتشوفوا طايبه مزيان مع كولوراسيون زوينه. غادي ندوزو للمرحله نتاع الدريساج.
وهكا كنكونوا سالينا لاطارت ديالنا. كنتمنى ان لاطارت نال اعجابكم، وكنتمنى تقادوا هاد لاطارت لانها لذيذه بزاف. وما تنساوش تبارطاجيو الماكسيموم مع صحابكم وتابوناو في لاشين يوتيوب ديالي، وتنعطيكم موعد اخر مع وصفه جديده ان شاء الله. شكرا.